وأخيرا ناموا الأولاد. هيام، في شي زعجك؟ تعالي اقعدي واحكي لي شو يلي مضايقك. صدري عم يوجعني، حاسة نفسي مقطوع. شو ست فريال؟ جاية تاخديني ما هيك؟ ولوين بدي اخدك؟ لعند السلطان. السلطان رجع ولسه ما شفته لهلا. ست فريال، شوفي.